ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. وصفة جديدة بقى بالدايت. الواحد طبعا بيزهق من الدايت وبيجي وقت كده. ايه لازمتها؟ ما انا كده حلو كده وليه اخس؟ انتوا فاهمين الكلام ده. الوجبات دي بقى والوصفات دي هي اللي بتهون على الواحد الدايت. البطاطس، نشويات، كمية قليلة، مش هتعمل حاجة، بس بتديكي شبع، بتديكي طاقة، بتديكي احساس انك انتي مش جعانة. هنا طريقة بقى: بطاطس بانيه بتشرحيها زي ما انت شايفة كده، وتحطي التوابل اللي انت عايزاها، التوابل اللي انت بتحبيه. انا هنا حطيت ملح وفلفل اسمر و... وتوابل اللي هي السبع بهارات. وطبعا بقى ايه، فرشة زيت كده، فرشة متعصى زيت، يعني انتوا زي ما انتوا شايفين كده. وهحاول اغلف البطاطساية بالايه، بالزيت من الفرش، زي ما انتوا شايفين. انت مش بتحطي زيت عليها خالص، هي بس يا دوبك مسحة كده، ان هي بس ايه عشان تاخد حاجة الايه، البانيه. فهنا دي تتبيلة البطاطس، سهلة وجميلة وهتعجبكم جدا، جربوها. طبق تاني بقى نحط فيه الفيجيتار. طبعا مش فيجيتار، بقسماط. انا هنا حاطه بقسماط. هو ممكن تحطي بقسماط سن، بس انا ما كانش عندي الصراحه. والدقيق كان ممكن يبقى البديل بتاعه شوفان، بس برضو مش عندي. فانا حطيت شويه دقيق صغيرين، قللت الدقيق وحطيت بقسماط من العادي. آه يعني انا مفرفتاه كده. ده حلو برضو، ومش حطيت كتير، يعني انا مش غلفتها تغليفه جامده. وهتبلي الخلطه دي برضو، انا تبلتها بزعتر لان انا بحب الزعتر، وكزبره. دي جميله برضو، انا بحب الحاجات دي. اهو زعتر قدامكم، اهو حطيت زعتر، وهي رشه بسيطه تطعم الحاجه. طبعا اللي لسه ما اشتركش في قناتي يشترك في قناتي، هيلاقي وصفات للرجيم جميله جدا، موجوده في البيت، اقتصاديه، حلوة جميلة، طعمها تشبعك. حاجات كتير قوي. هنا طبعا ملحتها برضو الفيجيتار. انا بقول عليه فيجيتار لان انا متعودة على ان ايه، احنا بنعمل البانيه فيجيتار، البقسماط والدقيق. هنا بقى ايه، هنغلف البطاطساية واحدة واحدة ونرصها في الصينية. الصينية تبقى برضو ممسوحة مسحة ايه، مسحة زيت. هنحط واحدة واحدة كده، اهي مسحة زيت. هنعمل واحدة واحدة، نحاول نغلف البطاطساية بالايه، بالخليط اللي عندي، وترصيها في الصينية وتدخليها زي ما هي كده في الايه، في الفرن. وهتاكلي بطاطس مقرمشة جميلة، طعمها حلو، هتشبعك. انا خدت منهم، مش خدت الكمية دي كلها طبعا لان ولادي عجبتهم جدا، فقالوا لي يا ماما اعملي لنا معاكي. طبعا عملت لهم ياكلوا. انا يا دوبك خدت اربعة تقريبا، اربع وحدات بس، مع طبق السلطة. هتشوفوه في اخر الفيديو. هنا اهو خلصتها، هتدخلها الفرن. جربوها للي عايز يعمل رجيم وزهقان من شوربة الخضار، من السمك المشوي، من الربع فرخة، الحاجات دي كلها. ممكن في يوم كده تعملي أكلة برضو رجيم، بس ايه، تشبعك وتعوضك الحرمان اللي انت ايه، مدخلة نفسك فيه في الرجيم. هنا دخلت الفرن اهي، طلعت من الفرن جميلة جدا جدا، زي ما انتوا شايفين شكلها اهو. اذا بصوا، انا مش هاخد كل الكمية دي. وهو طبق السلطة، انا حاطة طماطم وفلفل اخضر، ده اللي كان عندي الصراحة. اسيبكم بقى تكملوا الفيديو، واللي مش عمل اشتراك في قناتي يشترك في القناة وفعل زر الجرس، ولايك وكومنت حلو ودعوة حلوة بصلاح الاحوال ليا وليكم. ويا رب تكون الوصفة دي عجبتكم.